السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنوريكم هذا الدريس. هذا كيجي فوق الرنده اللي مزروله بالسقلي كيواتيها. هو سهل، واللي بغى يديرو بحال هكذا يديرو، واللي بغى يديرو فوق الرنده اللي مزروله بالسقلي يديرو. كيجي هذا السقلي فوق هذا غير عادي، او يجي في الرنده اللي مزروله بالسقلي كيواتيها. انا سبق ودرت لكم موديل بهذا اللي سبق درت لكم موديل بالرنده مزروله بالسقلي كتواتي هذا الدريس هذا، وغادي ان شاء الله غادي نوريه لكم. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للتطبيق. كنحتاجو لهذا السقلي هذا اللي كيكون رقيق ومن النوع الجيد، ورقيق وفي نفس الوقت رطب، اما البصمة اما ال bâton. كنحتاجو الحرير. الحرير غادي نفتلو على شعره ونص، لان هاد الدريس باش ما يجيش غليظ كنفتل هاد الفوقاني. اما القاعدة التحتانيه اللي سبق وشرحت لكم بنص غرزه حتى هي كتكون على شعره ونص. هاد القوس حتى هو كذلك بشعره ونص. لداخل غادي نوريكم الطريقة ديال الحرير اللي حتى هو على 3. انا سبقت ووريتكم الطريقة كيفاش كنفتلو بحال اللي كنخدموه بمزرور بالسقلي، بحال اللي تنخدمو هاد الدريس هكذا مفتول. دابا نوري لكم الطريقة وغادي تجيكم سهلة، لان نفس الطريقة ديال الحرير مزرول مع السقلي. كنحتاجو الحرير هكذا، كناخدو شعره وحده كنديروها هكذا، كنقسمو هكذا على النص، كنديرو هكذا كنلويوها. هذه اللي كتسمى شعره ونص. كيكونوا جوج في هذه الجهة، واحدة بوحدها هكذا. نفس الطريقة ديال الحرير عادي كنفتلوه. وكنجمعوهم بجوج. كنتيريو شي شوية هكذا كيجي. هذه كتبقى من بعد كنحيدوها هكذا صافي، وهكذا كنبداو نخدمو به. نعاود ندير لكم واحد اخر، لان بزاف ديال البنات باغيين يعرفوا الطريقة ديال الفتيل ديال الحرير. غادي نحاول كل حصة منين نبغي ندير نوريكم الطريقة ديال الفتيل ديال الحرير. كنقبطوا شعره وحده ديال الحرير هكذا وكنتنيو هكذا، لان درتيو هاد الفنيتات كيساعدوا على الفتيل صافي. كناخدو عادي من الفوق لتحت، ومني كنجمعهم بجوج كنبداو نديرو من التحت للفوق، من التحت للفوق. هكذا، وهذا اللي زايد كنقطعو هكذا. بالنسبة للسقلي حتى هو تناخدو الراس ديال السقلي هكذا، وكنديروه في الفنته وكنحسبو هكذا. دابا هنا ها هما جوج، هنايا ها واحد ها جوج، وكنعاود نديرو 3، كيوليو عندنا 3 ديال الخيوط. نتمنى يكونوا باينين. وكنهبطوا الطريقة الوحدة اللي كنهبطوا من الفوق لتحت هكذا، من الفوق لتحت، من الفوق لتحت هكذاك شي 6 ديال المرات، من الفوق لتحت. وكنتيريو هكذا شوية بيدينا صافي، هكذا كنخدموا به هكذا. وانا سبقت. وريتكم الطريقة كيفاش كيتفتل الصقلي. هكذا كيتفتل الصقلي اللي غنخدموا به داك الدريس. دابا ان شاء الله نوري لكم التطبيق كيفاش غندير. دابا كنقبطو هكذا في الاول ديال فم الكم ولا اي حاجة اللي بغينا نخدمو. كنقبطو بحال اول دابا هذا فم ديال الدورة ديال الكم، وكنبداو نص غرزه عادي. ان هذا الحرير ديال فتله ونص كتجي رقيقه، وفي نفس الوقت كتجي الخدمة ديالها بحال الحرير، بحال سميتو الحاجة اللي رقيق مسلم، بحال satin de soie. هذا دابا بحال هذا اللي كنخدم كتواتى مع هاد نص غرزه، لان ما كتتجمعش الثوب ديالها، كتخليه مسرح. كنبقاو مستمرين هكذا. دابا هاد نص الغرزه دائما تنبغي نخدم عليها انا، باش ما كي الطريقة ديال الدرس كتمشي حساب واحد. بالنسبة للبره كنخدموا بالنمره ديال النمرة 7 باش كتكون حتى هي رقيقه، ما تكونش غليظة. والحرير كنديروه بالنمره 6، هذا ماشي الحرير الصقلي، كنخدموا بالنمره 6 لان فم ديال العين ديال البرة ما غاديش تدخل في دوك 3 ديال الشعرات ديال الصقلي. كنبقاو هكا مستمرين حتى تنساليو هاد نص غرزه ديالنا في الفم كامل ديال القميص. نكتفي لكم غير بهذا القدر، ومن بعد غنوريكم الطريقة ديال الصقلي. كنقبطوا الصقلي في هاد القرص هذا، وكنقطعوا هذاك اللي عقدنا، وكنبقاو نخدموا عادي الدرس المعمر عادي. مهم شي لان الصقلي كنديرو غير جوج دورات. وكنبقاو نعمروها عادي. كنخليو هادي وكنخدمو في هادي. دائما كنتيريوها هكذا بالضفر باش نثبتها، لان السقلي كيخص دفع هكذا باش يتثبت مزيان، باش هذيك السنة متقونه. نعاود نخلي هادي ونخدم في هادي. دائما نبقاو نسرحو هذاك السقلي ونعاد نرجعو نخدمو به. دابا غنكتفي لكم بهاد الربعه اللي درت. دابا غنعمروهم بالقوس اللي فوق منهم، كذلك تا هو غادي يجي بفتله ونص. كنجيو عند هاد اللي خلينا في الوسط، بحال هكذا الجهد اللي يدور على هذيك السنة، ونرجعو الوسط ديالها نقبطو فيها ونعاود نرجعو البلاصة منين بدينا ونبداو نعمرو. بحال مثلا نديرو هنا 8 هكذا حتى نكملوها بالتعمار ونعاود نرجعو البلاصة نثبتوها. نفس الشيء غادي ندوزو عاوتاني الاخرى هكذا ونعاود نقبطو في الراس ديال السنة بحال هكذا ونعاود نرجعو. منين بدينا ونعمر بحال هكذا. هكذا كيجي. كنبقاو هكا مستمرين حتى تنساليو باش كيعطينا هاد الموديل هكذا. بحال هكذا كيجي فوق الراس ديال الكوم او شي حويجه هكذا، او فوق الرانده. انا سبقت وريتكم موديل ديال الرانده فوق منه هاد الدريس هكذا. هكذا كيجي هاد الدريس. كنتمنى تجربوه ان شاء الله وتردوا عليا، والى الملتقى ان شاء الله.